عن الروس والشريك الأكبر في الدم السوري. يعني نحن كسوريين قد نختلف على أشخاص، على مواقف، على رموز، يعني الباب مفتوح لنا كسوريين للاختلاف، لكن في شيء واضح ولازم ما يكون عندنا اختلاف عليه كسوريين: من كان شريك من الدول الخارجية بالدم السوري. فالروسي ما كان وسيط أبدا، الروسي كان شريك واضح بالدم السوري. فلولا الروسي ما كانت تدمرت نص المدن السورية، ما كان انقتل كل يلي انقتلوا من 2015 لهلا، أو حتى يمكن نصهم. الروسي طلع طلعات تقدر بالآلاف على الأراضي السورية. فروسيا دعمت الأسد وضربت بالفيتو عدة مرات ودعست على قرار 2254 من لما طلع، وكان لها مسار واضح بدعم الأسد ودعم الحرب السورية. وانت جاي اليوم تقلي مصالحة مع الروسي؟ الحالة السياسية السورية تتطلب المصالحة مع الروسي؟ sorry، بس كان الأولى نتصالح بين بعضنا، نعمل مصالحة وطنية مع المكونات السورية، نفكر ببناء الوطن، مو نركض لعند القاتل. القاتل يلي قتلنا وسفك دمنا وكلها كله باسم الدبلوماسية اللي عم تحكوا فيها اليوم. فالدم السوري ما صار تفصيل سياسي، الدم السوري حق، وهذا الحق ما بيتساوم عليه.